سالو لي في جيسبر راكم ملاح وراكم بخير. الفيديو تاع نهار اليوم نستحق كامل المخطوبات يكونوا معايا في هذا الفيديو اللي هو كيفاش تتعاملي مع خطيبك باش تبقاي دائما ملكه في عينه، ما يشوف حتى وحده من غيرك. وباه تكسبيه وتجبديه ليك لازم كاين خطوات ديريهم باه تكوني توجور كما نقولوا حنايا الملكه في عينه. النقطة الأولى اللي غادي نتكلموا عليها، الراجل يبغي المرأة اللي يحس معاها بالرجولة تاعه. يعني كيفاش نقولك، يبغي يحس الضعف تاعك انتيا لازم تبينيه قدامه، وهنايا لازم تكوني تعرفي كيفاش تتصرفي هكا به هو يولي لعبة في يديك انتي تعجنيه كيما تبغي انتيا. هذه نقطة مهمة بزاف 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 اللي نلاحظوها بصح ما نعرفوش نطبقوها. هذه اهم نقطة. نروحوا للنقطة الثانية. كاين دائما تكون كاينه هناك مجادله، يعني تكون كاينه هذيك الهضره اللي نتهاضروا فيما بيناتنا في بعض الامور العاديه. اقصد العاديه، ما نروحوش الامور واحده اخرى، مثلا ندخلوا في دي سوجي يكونوا تاع كيما نقولوا حنا راكم عارفين. بلا ما نكمل، لازم تكوني ذكيه في هاد النقطة بالذات، لازم تكوني ذكية. خلي الهضرة تاعه تفوت، يعني مالغري تتناقشوا تتجادلوا مثلا توصلوا حتى تدابزوا، خلي هضرته هي اللي تفوت. فوتي له هضرته كيما يقول ديري، ما كاش مشكل. من بعد بدا شويه تقلاش، شويه دموع التماسح راكم عارفين، شويه نديروا التسيتيت تاعنا. من بعد هو غادي يشوفك تغيضيه، يحسك راكي بريئه زعما، وزعما وتاني نتيا حسيه بلي انت هو الراجل تاعي، كيما نقولوا حنا انت هو المونوبول تاعي. هكا غادي تكون النتيجه مرضيه وتكون في صالحك صدقيني، وغادي يرجع حنين معاك وتدوريه كي الخاتم في صبعك. نقطه واحده اخرى، عمرك ولا تقارني الراجل اللي تبغيه ولا الراجل اللي راكي معاه براجل واحد اخر، سواء كان ممثل ولا لاعب. ما هذا الموضوع كاع ما تديريش، لانه كشغل يحس هو راه ناقص بارابور على هذاك اللي كومباريتيه معاه. الوغ لا بغات بالضحكه ولا بالزعاقه ما تجبديلوش هذا الموضوع. كما تعرفوا الراجل ما يبغيش هذه العقليه، ما يبغيهاش ويرفضها تماما. نقطة واحدة أخرى، المشاورة. لازم تشاوريه في لبستك في قراراتك. إلا بغات ما راكش غادي ديري الراي اللي يعطيه لك، بصح شاوريه فوتيه عليه كيما نقولوا حنايا، كشغل تخليه يحس باللي عنده قيمة في حياتك. هذا الإنسان اللي راكي معاه ولا هذا الإنسان اللي غادي تبني حياتك معاه غادي يكون الشريك تاعك، يحس باللي قيمته غالية عندك ولا قيمته عالية عندك. نقطة واحدة أخرى اللي هي مهمة بزاف، البنات يطيحوا في هذا الخطأ بلا ما ينتبهوا له، بصح من بعد غادي يدور عليك حبيبتي. احكي له على المشاكل، جامي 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 تحكي له على المشاكل اللي يكونوا صارين في داركم. مهما كان المشاكل، سواء في مع خاوتك مع باباك مع ماماك، جامي تحكيهم له هكا. منها ما تكونيش هميه كيما نقولوا حنايا، توجور عندك لي بروبليم، توجور عندك المشاكل، هذه ايفيتيها. ومام لي بروبليم تاعك بيرسونيل ما تخبريش بهم. كيما تعرفوا الراجل يبغي المراه الغامضه في امور، ويبغي المراه الصريحه تاني، لكن المراه الغامضه هو يبغي يكتشفها، لانه مره على مره غادي يكتشف في هذيك المراه اللي راه معاها ولا المراه اللي بغاها حاجه جديده. نقطه اخرى، لازم ما تعطيهش الحريه الكامله، لا ليبرتي توتال هذيك في الهضره وفي التصرف تاني. لازم تكون كاينه حدود معقوله، لازم هو ما يتجاوزهاش. راكم عارفينها بلا ما ندخلوا في التفاصيل. من بعد ان شاء الله مواضيع واحده اخرى ندخلوا في تفاصيل كبيره كبيره. فقط ادعمونا وشجعونا. عمرك ولا تقربي للرجوله تاعه. كما تعرفوا الراجل اهم حاجه عنده هي الرجوله تاعه هو اللي يفتخر بها، والفحوله تاعه هو اللي يفتخر بها. الوغ ما تقربي لهاش حبيبتي. ولا لا فامي تاعه، هذه نقطه ثانيه مهمه. وما تقولي له زعما مثلا تدابزي انت وياه ولا تدخلوا في مواضيع تقول له نتايا مشي راجل.
هذه جامي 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 لا تقولي له انه ما غاديش يفوتها لك، ما غاديش صدقيني ما غاديش يفوتها لك، وغادي يرجع مجرم الا سمع هاد الهضره يولي كريمينال. نقطه واحده اخرى حبيبه، دائما كوني لبقه معه، يعني كوني هكا هذيك المراه زعما بعدا كي تركزي ديري كيما قال لك لي بيلي تاعك من بعدا تلونسي، كوني لبقه معاه، سقسيه دائما على دارهم، على والديه خصوصا والديه، لانه الراجل يبغي والديه يعززهم بزاف هكا باه تكبري في عينه، باه يقول هاد المراه اللي غادي نديها غادي تتهلالي في والديا، وحاجه باينه لازم تتهلاي في والدي. هذه نقطه مهمه، من بعد نتكلموا فيها ان شاء الله في مواضيع واحده اخرى. ونقطه اخرى دائما كوني زعما كيما نقولوا حنايا قانعه بالشيء اللي راه عطيه لك ربي سبحانه، ارضي بالقليل. يعني مثلا الا كان الفيونسي تاعك خدام على قدو، ما كان لا تبداي تهضري على حاجات انت ما تقدريش تلحقي لهم في هذاك الوقت اللي راكي فيه بالذات. مثلا ما تقدريش تحكي على الدراهم والحطات الواطات ولا لي فيلا، هادو ايفيتيهم. نقطة واحدة أخرى كذلك اللي غادي نقولها لكم، بيني له حنانتك، مثلا بيني له بلي راكي حنينه معاه، مره على مره، ماشي في المواقف اللي تستاهل الحنانه، وصوتك توجور يبقى حنين، توجور يبقى غير ناقص هذاك الصوت الرهيف هذاك. وجامي جامي جامي مهما يكون المشكل عمرك ما تبداي تعايري ولا كيما نقولوا حنا تسبي ولا تقولي كلام منحط قدامه. خلي توجور يكون كاين قدر بيناتكم، مهما بلغ بيك المشكل عمرك ولا طيحي ولا تقولي كلام ماهوش ما طيحيش النيفو تاعك. كي تروحي لداركم حطي كيما قالك عايري كي تبغي. حاجه واحده اخرى تاني اللي هي مهمه بزاف خاصه في الوقت اللي رانا فيه، سواء كنتي مخطوبه سواء كنتي متزوجه، دائما تهلاي وتهلاي وتهلاي في روحك. راني نوصي فيك 3 خطرات، تهلاي وتهلاي في روحك. البسي توجور اللبسه تاعك تكون حاطه الملابس دائما توجور تكون متناسقه. مثلا دي فوا نلقاو شي ناس لابسين غير الماركه بصح مجغلطينها ماهيش جايه عليهم، بصح كي تكون لبغات ملابس ملي يعني الثمن تاعها يكون رخيص، بصح كي تكوني دايره التناسق غادي تباني شابه. ومام البسي لبسه مسطوره، ما نلبسوش هذه لا موضه اللي راهم دروك لا موضه تبهدلك، انا راني كونتر ليها. نقطة أخرى كذلك اللي نقولها لك حبيبتي باه تكسبي الخطيب تاعك، أكره حاجة عند الراجل بلاككم تعرفوها جميعا، هي هذاك كاين بعض الناس يديروا طابلو تاع مكياج في وجوههم. لا حبيبتي، مكياج ديري على حساب ما تستحقي. باغ اكزومبل تستحقي فون دو تان وكحول وروج على ليفر، وفي الفاغا بوبيير تستحقي دي كولور يكونوا كلير شابين اللي يعكسوا الصوره تاعك باه تكوني توجور صغيره في اللاج. باسكو كيما قلت لكم كي تكثري المكياج كاين بعض الناس نشوفهم انا دايرين بزاف المكياج يبينهم كبار، يبينك كبيره في اللاج، لذلك ديري حاجه خفيفه وتكون شابه. نقطه واحده اخرى تاني قبل الاخيره، دائما كشغل ديري لها تحسيس هكا باللي كاين غير هو في حياتك، عندك غير هذاك الراجل الوحيد في حياتك، باسكو هو الراجل اللي يستاهل كلمه راجل، لانه جا خطبك وغادي يكون معاك اسره وغادي تكوني معاه انت تاني عائله، صافي هذاك هو لوم دور تاعك. وخطره على خطره تفكريه بدي ميساج يكونوا شابين، توحشتك عمرين موت عليك ساعه على ساعه، يعني ديري له خلعيه شويه. ونقطه اخيره وان شاء الله تستفادوا من هذا الموضوع تاع نهار اليوم، كي تجيب لك مثلا كاش حاجه ويتفكرك في كاش مناسبه باغ اكزومبل لانيفرسير تاعك ولا يجيب لك هكا كادو بدون مناسبه، والشكريه مشي تدي الهديه وتدور بالنح. هذه هي حبيباتي، ما بقى لي غير نقول لكم ان شاء الله الموضوع تاع نهار اليوم يكون فاتكم وتكونوا ديتوا معلومات ولو بسيطه وتستفادوا منها ان شاء الله وتطبقوها، وربي يكمل الكل متحابين في الحلال ان شاء الله ربي يكمل لهم، وتاني اللي راهم مخطوبين نقول لهم ربي يكمل لكم ويستاهل لكم، والمتزوجات نقول لكم ربي يهنيكم. ما بقى لي غير نقول لكم حبيباتي اللي عجبكم لا فيديو تاع نهار اليوم ما تنساوش تخلونا جيم، تخلونا ان كومونتير وتشجعونا وتديروا ماكس دو بارطاج،
وتدعمونا. دائما نقول لكم تدعمونا، رانا بحاجه للدعم تاعكم. ما بقى لي نقول لكم au revoir.